في إيران لا حدود للعنف ولا حدود للقمع والإعدام والتعذيب، فالوسيلة الوحيدة أمام النظام للبقاء هي الاستعانة بإرهاب الحرس الثوري لمطاردة كل من يطالب بحقوق الشعب والأقليات المضطهدة داخل دولة الملالي. في هذه الحلقة نتابع كيف يضغط النظام الإيراني على معارضيه من خلال استهداف أقاربهم وعائلاتهم، وكيف تعيش الشعوب غير الفارسية في ظل هذا النظام القمعي. حلقة جديدة من صناعة الموت، أهلا بكم. في إيران الكلمة قد تعني الموت، فمنذ وصول نظام الملالي إلى الحكم والمشانق معلقة أمام كل من يجرؤ على معارضته أو الوقوف في وجه أطماعه. المشانق هي الرابط الوحيد الذي يحاول به نظام الولي الفقيه أن يربط الشعوب المختلفة التي تقع تحت سطوته. هذه الأقليات المضطهدة من أهوازيين وكرد وأوزبك وبلوش وترك وغيرهم تعيش في الكثير من الأقاليم ظروفا إنسانية صعبة لتنفجر بهم الثورات من الغضب على تهميشهم وتدني أوضاعهم المعيشية، ولكنها تقابل دائما بالكثير من القمع والحرمان من إيصال صوتهم خارج أسوار إيران. في هولندا ذهبت للقاء أحد الإعلاميين الذين قرروا أن يكونوا جسرا تعبر عليه أصوات الغائبين والمغيبين. الإعلامي الأهوازي عيسى الفاخر، وهو وجه معروف في شارع الأحوازي، حيث يقوم بتقديم أكثر من برنامج يكشف فيه عن حقيقة الأوضاع داخل إيران، وترفع من خلاله أصوات هذه الأقلية المضطهدة التي حاولت في السنوات الأخيرة أن تنتفض على هذه الأوضاع، ولكنها تعرضت لإرهاب الحرس الثوري وجرى اعتقال الآلاف منهم في محاولة لإسكات أصواتهم. يعني احنا كشعب أحوازي خلال العقود يعني الماضية من الاحتلال لحد الآن نحلم دائما أن تكون عندنا قناة. كانت هناك عدة محاولات ولكن لم تنجح. حلم الأحوازي أن تكون لديه قناة تمثله، تتكلم عن معاناته، تربط بينه وبين الخارج، تربط بين أطياف المجتمع الأحوازي. فهذه القناة الحمد لله بتمويل من يعني كحركة النضال العربي لتحرير الأحواز، قناة تعتبر من مؤسساته، انطلقت في ديسمبر 2017 لتمثل الشعب الأحوازي، تتكلم عن معاناته، عن مأساته، عن عمله السياسي، عمله النضالي، تاريخ القضية الأحوازية كل هذه الفترة. والحمد لله الآن هي يعني تعتبر يعني باعتراف الكثير هي اليوم هي القناة الأولى. لا توجد قناة أخرى تلمس جراح المواطن الأحوازي إلا هي قناة أحوازنا، وهذا حتى باعترافاتهم هم كإيرانيين الآن دائما يتهمونها على أن هذه القناة هي اللي تحرض. ليش؟ مثلا إذا تحدث انتفاضة بالأحواز أو أي حدث انتفاضة، تلقى القناة أحوازنا بالرغم لا يوجد كمراسل بشكل رسمي داخل الأحواز، تعرف هذا الشيء ممنوع داخل الأحواز، ولكن الناس يعني هم يتطوعون ويقومون يرسلون بالأفلام، الأخبار، دائما كل شيء موثق للقناة. فكان لها تأثير في استمرار أو ديمومة انتفاضة الكرامة في مارس 2018. من ثم انتفاضة العطش أيضا نفس الشيء هي كان لها دور. والآن يعني في قضية الفيضانات، هاي مرتين فيضانات بالأحواز، فلا زالت القناة هي الوحيدة اللي الآن هي تعبر عن معاناة المواطن الأحوازي